وين العمال؟ هسه حيجون ولد اختي وما لك علاقة بيهم، ولا تلح كل ساعة تلح، وخلي عيونك افتح هيك عليهم. إي بوي. يعني وين يروحون، شي يعدلون، شي هاي، كله اريده من عندك ترى. اي بوي. وهذا المحل هو اخر شيء عندنا، اخر شيء عندنا. خدمتك بوي. اذا خسر هذا المحل كلنا نخسر بعد. خدمتك بوي. يلا. صاروا تدلع. باوع خالي، باوع يبكي بوجه الله. ولك جاب عمره يبكي، ما عندي. شوف الملك الزين متطور، خالك ضياء متطور. كدري بيه متطور، غير احنا من عفناه وهسه صار براسه حاط. ولك الا طيح حظك، انا علمه يقدم داوى علي. يلا عليهم. صعد ما شاء الله خالك متطور. ما شاء الله ما شاء الله. وين نعطيها مجال، راح نشتغل هنا، نعطيها مجال. يلا. عوف هسه البوك، بعدين اذا ما في فائدة نخنطه اكس مربع اكس مربع. قاعد على الرنقات. ايه يا الله خالي. ها جيتكم. تعال خالد تفضل. هلا هلا بنت اختي، هلا ابن هلا هلا. افتتاح مال محلاتك اسواقك الجديدة، ضياء محضر لك خوسه الخالة. اسمع خالد، اسمع. اسمع يلا. خالي شد حيلك بابن اختك، خالي حيلك بابن كافي اختك. كافي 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 كافي. خالي. اريدكم عينكم على المحل، انتو ولد اختي، وهذا يمكم ابني. اي خالي. وعينكم على المحل هيك عينكم اسود اسود. اريد تدلل خالي. تدلل خالي، تدلل ابشر. بالكم على ابني. ابنك هذا نحطه على هو راسك. يمكم، هو الناس وش تردون يجيب لكم. تدلل. صدق كذي بخالي. تدلل خالي ابشر. هي. خذ راحتك خالي، ما لك علاقة. عليكم. يا ابني. خالي. يلا عيوني في مال الله. الله. خالي بالسلامة. كل هلا. بالسلامة خالي. حج جوجو. عطوه. ولا تعطيه مجال، خليه يروح ابوه، تعطيه مجال. اي يا اخويا شلونك؟ مشتاقين لك حبيبي، سلم سلم على ضياء. هلا بالخاله، كل الهلا. شلونك؟ زين الحمد لله، انتم شلونكم؟ والله نعم الحمد لله. دخل يمك يم ابوك؟ لا يمي. اي عاش عافية ايدك. بالسبع. تعال بالله ابوك تبارك. متكل عليك مبين. مبين ابنك كبير هذا. الى ما لوعت لويع، شلون لوعنا ذيك الفترات كلها خلانا نجدي وجفاف. انا علمودك هذا يقضي الورث. لك انا ادري بك انت ما تنساها، سبع معدل انت. يلا وراي. بظهرك روح. صير وراي. ما لك شغل اخوك بظهرك. وين الدخل؟ عندي. وين عندك؟ انت وين مخليه بجيبك عندك؟ قول هنا. عاشت ايدك، هذا كله دخل؟ ايه. ما شاء الله. ولك ضياء الدخل مالتهم متره. ما لك شغل، اريدك تاخذ راحتك. حبيبي زنبور. ايه. ابن خالي. رتب الغراض. انت شرق من عندك؟ تنزع لي العقال بعد كافي، كشخه وهيلقيه كافي. اخويا انت راح تلبسه؟ لا اخويا انا وقت الشغل والعمل. اعطيني العقال، اعطيني العقال، ضم العقال. يلا اخويا شيل ذني، حرك روحك. عوفه عوفه اطلع قبل. ضياء. استاذ هسه شنو شغلاني؟ اريدك تتعب لي اياه، كون من يجي ابوه ما يفك حلقة. حلو. ها هي؟ هاي تدلل. اريدك تطيح له حظه. تدلل. يلا اخوي ضياء البطل النشمي، انا هنا على الدخل. صار. ولك زنبور؟ تعال وراي. اريدك تفتر بيها فرارات مو طبيعي. يلا. الله. افتر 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 افتر. يلا روح. ولك وين طبيت؟ سوق عدل لك. سوق عدل. ولك سوق عدل. انت مو خوش سايق. تعال صعد. هو ابوك قال لنا دير بالك عليه مو؟ صديق كذي بتدلل. تعال تعال مكيف كيف يفتر بي واحد يكيف. اريدك ترتب المحل كله عدله رتبه يلا بسرعة. خدمتك. واخيرا وصلوا. السلام عليكم. السلام عليكم. عمي تفضل. يوم الله يسلمك. ايش بيك؟ قوم ازيك. شنو طالع لك طنطل؟ انت العامل هنا؟ اي انا عامل هذا الملك مال حج جوجو وخلانا بيه. تفضل عيوني. عم متاكد انت مخلينك هنا؟ كان شنو؟ شارب اني جاي هو. اقول لك عمو عيوني. خل اروح اسوق وارجع انت تحاسبني. انا حاسبك يلا بسرعة. خاف ما تعرف الاسعار. عمي بدي اروح. قل لي وين العروض؟ وين العروض؟ كلها عروض. كلها عروض. كلها عروض، منين ما تريد عروض. العربانه جوا؟ كلها جوا. لا مو ذني. يلا روح روح. هاي خوش صيدة مبينة. ايه حج جوجو. نايم عليهن. شبيك خالي شبيك؟ شفت طلطل؟ والله ما افتكر دخل. يابا لا هذاك اخوي، شبيك انت؟ حتى شنو هالجايب انت؟ حتى لابس اسود. ما لك شغل اخوي ذاك، والله اخوي. ها شنو هالجايب انت؟ والله إيه صح، ما شاء الله قوي. عم انت شو تريد تجايب؟ شنو هالسله؟ اخذ تمن خاله، عندنا حرب، غير عندنا حرب. شاو ذا حرب حبيبي. ها. احنا محلنا يبقى مفتوح 24 ساعة، حرب مو حرب احنا ما نهتم، وعندنا تخفيضات درجة أولى. ما دام هيك كلها بيه تخفيضات. تخفيضات؟ بتخفيضات نص السعر. حلو. بس بابا شوف شو تريد بعد عيني؟ هذا دور علي، هذا بزمكي؟ كله بزمكي حبيبي، بنوع عيني. وانا حاسب يمك لو هناك؟ يا يم اخوي، يم الاستاذ. يمه؟ يم الاستاذ يا معود، شو السالفة؟ يا ابوي يلا bye bye. الله يا اخي. حرب، احنا نهتم بالحرب ولا سولف انت؟ يا ابوي وين المحاسب؟ عمي يا الله يا الله. شنو عيوني؟ لاني هاي تفضل العلاقة؟ لا عمي تخفيضات هن وسلتن، سلتن علينا. بيش عمي؟ عمي ذني 28 طايحات لك 3025، وين تلقى هيجي؟ هاي بين 24 خذي. الله ياك بالسلامة. رحم الله يديك عمي. ادعي الخالة جوجو. عمي انت صدق مناسبين. ادعي الخالة جوجو، ادعي له ادعي له. استلم هاي اول بضاعة بعت كسر، بعد وبعد انا الك ضامن علي وتخلي هذا ابنك زرزور كأنه عصفور يتمتع بيها. ام داني ام داني اخ ام داني. شنو محمد؟ شو خلاك الواحد ستة؟ ولك اسكت ما ناسيك، ضامنك حصتك. وكفو منك. هذا وين وديته؟ اكو شغل؟ لا شمرته جوالك خليته ما يطلع. عاش ديده. السلام عليكم. كل هلا حياك الله. شلونكم؟ هلا تفضل عيوني. يعني بنسوق. يلا اهلا وسهلا. شنو انتم جدد؟ ايه. لا يا خالد احنا من زمان هنا، شنو جدد؟ عمي معمر قديم، انا ما شايفكم. انت معمر قديم؟ ايه. والله يا عم اول مرة اشوفك. يلا عوف لا تسولف وياه، يلا روح عيوني روح. سوق كل الهلا بيك، كل الهلا بيك. اودي وياك ضياء لو ما يحتاج. بس عاشتكم على هالعروض الجديدة. كلها تخفيضات. روح عيوني روح روح روح، ما ادري حجي جوجو راح شو يصير فيه. والله راح ندبه. اقول لك شي معمر قديم. اقول لك داري هنا. ضياء ترى حجي جوجو خالك مو خالك، خالك انت. ها راسه صار خالك. اي خالك انت، لو عوفنا اسبوع كامل شرط من الشروط اخليه ياكل بصل. ياكل حو، يا بس بصل، بس بصل خليه ياكل حتى حو. الا هاي الميزانية الحمراء كلها افرهده. يا ضمي لا ضميمه الا ندبه، نرجع قرن. يلا يلا يلا. هذا المعجون الزين، المعجون الراقي، هذا الليمون، شنو زيتون، هو على ادور عليه انا. بعد الله الدبس والراشي، هذا الراشي وراي. ما شاء الله ما شاء الله. العزيز يا ابوي. زين الزيتون عباله غير شيء. جابه هنا. طازج الذهب، انا ما اعرف بس يلا يفيد. هذا شنو؟ والله انتهي يا ابوي، ولا كل شيء عندهم. اخي يا يابا، الطحين يا يابا. لكن المرة اليوم راح دقصت اليوم. وين يا يابا؟ هذا جود يحبها؟ لا والله ما يحبها جود. بعد شوف ابوي بحكرونيا صغيرة هاك. وين يابا؟ دفاتر وقلوبات ما شاء الله. هو هذا ندور عليهم. حفاظات، كلينيس، كل شيء. هاي مالت البيت يا شنو؟ حطها همبرجر كل شيء. هذا شنو؟ هذا جبن شنو؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. الله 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 الله. ولك ما قلنا ابوي بعد. الله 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 الله. ولك جبن ابوي جبن يا ابوي. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الليفه اسبح وفرح الليفه. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولك هذا تعبنا، هذا المجمع حيل راح يطلع لي كسر. بس شنو كله تخفيض. انسب الاسعار. صابون رقي. يا ابي يا ابوي دير بالك. موي موي اجينا هنا. معجون نزنا. هذا ما ايش ما ابويا غسيل، هذا المعطر، الشامبو ابويا معطر، ما ادري شنو هاي ارضيه. يا يابا راح الراتب كله من ورا العروض هاي كله بالضيف. ولك هاي عربانه محمله. ولا خايف تلتهي تلتهي. تعال تعال. تعال ابويا تعال، بسم الله. تعال، ما شاء الله ماخذ البضاعة كلها. عمي بس قل لي ابو المجمع منو؟ خالنا جوجو، ايش بيه؟ الف رحمه على هالعروض هاي الزينه. عفا عليك. احسب لي اياها. اوف اوف، لاني ما ينحسبه. طيك الليزر. ليزر. ايش قد يعني؟ سوناف. ايه. عمي شلع غلع هي والعربانه 50,000. الله يديمك يا رخص، الف رحمه على هالكم. ومحاله لاموها. يلا في امان الله. الله وياك بالسلامة. اعطيني بوسه. كل الهلا، حياك الله. خالي. بوسه الحجة هم. خالي شو اريد من عندك؟ ايه. كل ما ترش رشه عطر قول الف رحمه على روحك على جوجو. الف رحمه على روحك. كل ما تضرب لك ليفه شو تقول؟ الف رحمه على روحك. الله وياك. كثر بالليفه كثر. الله وياك. خالك من هسه طلعت روحه. ما يحتاج بعد، طلعت روحه رسميا. ذني لك بجيبك. حلو. هاي. هاي. راضي علي؟ لا والله رب الراضي. طقني بوسه. يلا حبيبي. الله عيوني. اليوم ترى هو تعبني. يلا ايه ضياء. شنو؟ طلع المصاري نتقاسمين. تدلل صدق كذي. هاك اخوي. عاشت ايدك. ضياء هاي 15 لك. رحمة روح ابوك. وهاي 15 لي. حلو. ها؟ اقول لك وهذا 1000 لك. شكرا. وهذا 1000 لي. هاي. هذا اللي وين ودي زايد. الك اهلك. يلا. عفلك تدلل. عاشت ايدك. يا الله اشياء شو ما هم، لا ولد اختي لا ابني، والله ما ادري. هنشوفهم بالمخزن، هنشوفهم وينكم؟ هاولكم ولد اختي شو قاعدين هنا؟ عافية عافية بالسبع، مخلصين المخزن كله مخلصينه. اقعد خال اقعد. اقعد خالك عين. عافية والله كله مخلصينه، حقكم تعبانين انتم تعبانين. انت مبين عليك تريد الدخل. اي والله جيبوا لنا الدخل كله خليني نحسبه يلا. خالي هو دخل ايش؟ ما تقول ليش دخل ايش؟ ليش؟ هن 30,000. ها؟ و15 الضياء و15 لي. يومياتنا. يومياتنا. هاي الدخل هاي الدخل كلها ماكو. كلها راحت انباعت. الاسعار ناسبه. بعناها نفلس ونص. لا تغلط. ولك هذا الجرأ هذا كلمة. ولك. ولك ضياء ضياء ارفع لي رجلي. وش ارفع؟ وانا ادفعك. شنو؟ بوب جاك ارفع رجليه. إيه، بس ارفع لي رجلي. فوق فوق. ولا خال بطلة جاي تنزل اوقف. اي ضياء اي. ولا خال نفخك ما. انا ايش قلت؟ اجلطك اجلطك. ولا هذا يمكن فعلا جلطتك. صعد عندك قولون لا ينفجر هنا. تفويتنا لو ما يحتاج. لا ضعف خلينا نشرد. بس ارفع على رجلي، ارفع على رجلي. فرة فرة. وابني وابني. بالخانة الأخيرة. اطلع يلا. لك رجلي تشلبن برجلي. يلا. كذا كذا خالي. بسم الله الرحمن الرحيم. هايبر ماركت العزم، كل ما تحتاجه العائلة العراقية راح تلقونه هنا متوفر لهم من مواد غذائية ومواد منزلية. والعنوان كوت قضاء الحي مجاور جامع الرسول. اهلا بكم. واحلى شيء بهذا الماركت انه العروض ما تخلص على طول السنة. صور لي العروض.